بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين أما بعد نتلر هبدرس تنبوك أرالدسان كلا منال جوريو أحمد حجيسو محمد الدرس دسان نتلتسا بيتسولغو تصوف الحق اللوت ودرشون تنبوك أرالدسان كلا مسألة إلى أبداها الصوفيو جيبجي تخولبوجب صوفية سلا حمزة المراديس ما الفرق بين الشريعة والطريقة شريعة تلدقي طريقة تلدقي هرطلوب أقول ديت سابزين قال شيخ مشايخنا نجر شيخ سبزولكي شيخ حسن حلمي أفندي قدس سيريس أبونا فإن العلم والعمل علمك عملك عبادة هب عبادة كلا وهي هبجي شريعة بوغو والحضور فيها أي هسوت بوغو حضور إلى والاشتغال بالأسباب الجالبة للحضور حضور تأدت سادو للأسباب ازدسون مشغول سيجي من المواظبة على الوظائف في المذكورة رخصار إيش هزدت أتشجين سابيل دسان في كتب طريقة سلط أختوزو تجيب رخصموغب طريقة هب طريقة بوغو علموغي عملغي هب كليلة شريعة أما هب علم يسوتسكي عمل يسوتسكي بوغب حضور تشوك إجيو الله استخون وصاروسون الله جندي قبلاهن اوگوسون جند خيال دائم گوهبي علم يسوتسكي عمل يسوتسكي حضور تسونون هب كليلة طريقة كل روح طريقة كل علم يسيجي عمل يسيجي بوغب ماتور أبوكي ماشين يسي ماتور قراو لبكينيجي ماتور الدت أدروك أولتينجي سويتشابي چانگو هب كل حقيقة دا إنسان صوبات إنال دروج لطائفال جال راتسا سنعان إنسان سوراك سيك حالت أولب الله استخون إنسان سول وسيت سيك أولب كوشلي جنسا تولب يسنتلت هذه كل إنسان بات إنال دت أدك أرجي كيج أوغو ياجي Галочкайл да сунклун абу кежак асев куяс хадингу цинги цуж куцаслу нухалда яги цуцаруя яги цуги нухаслулу цуги мурадасулу нитлета сала инсанас квешли туларевли квешли тезекана нижиук инекулевли жинца адебусун кварклун навсалтедан де вагун жиндир бат ин батса табизе حركة باقولوسون هب بات إن بات ستابي چانگو ازر نوخل جيب زحمت بوغب زهير بات ستابي الدسگي هل قدلو بو الإمام غزالي اس إحيال ده هبو گيلا كعب إيشيلا زحمت إيش هل عميرس العالم زبيجال قوقتون شولي لزهير الده زهير جدود سبرت سنهبون بات إن يب أمرل دت أدي جدود ستصيق ونقار كيج وغو كلوني كيتسو عوش كوتس صار حسابل دا غوروغو يب كوتاكل دا سنبيت أرابو مثال زهيرل دا كاك بايش بيها يبوغو
زهيري الأركان الحلط إذا رولغو باتئنال دا حضور تونيزيش بيها يبوغو نتلتا بيخولا زهيرال دا كاك بازي إنسانا سي بيها يبوك أولوشي أما باتئنال دا غوك أولوشي جانيسا تين توكاتتسان تين بازارالتسان تين جنديخ تين جيبوك لولي بجوال دتسان يوك لولي عدانال دتسان خيزان هبيج أو تشيوغوناني شهوات تزه لذت تزه كيف هزتسان بات از تطولو چیلون زهیرال دا غوشید سگوت تطولو هچ اونیگی هبونی تلتاش هزه کوله جو هبی هایب ایش هچ و هچ جا قصب قویسکی امه رسلچی قوقشون چولا زهیریال جالز دا هبدا تکون بی خوموگو علمو دیگی بچ اینه زهيري العلمي الجلس دا قوقسون شولا معانين آبون منطقين آبون نحوين آبون صرفين آبون كراستنريتشيين آبون استخابين آبون تهتسي تسوكي دالجال أما جاني سبرا قلدت أدك أركولل چي ده قروناني ريخولارو تصوف ثلط أختوز دا سنچ أحولل چيكي ده قروناني ريخولارو شه هب أمرو الإمام غزالي خوق إحيال دا كعب إشبوك إناس وعمري سلسالو لزجي هب جبت سالو لسهم باتشون نق بيتشولين أبون قاركيج وغوشه جيب غوغب سالو لوچيستا جيندا غو بيتشيج وغوبوكون منالچوريو محمد إتسا نيجي داورب كيني كيتسو قويس نيتسو محاليا سلو درس بيتشيج وغو نيتسو كوين كويديزي تلوهندال نتلتسات أخول أولال دا نجيه بيتسون عرب هانيو عن واج أينابون واج إدال غوص نجيه داونا هيو منعدين جيو تلوهندال جينتا جيندير معلمس حديثي تسابون الله قارتي خونيسا منال چورگي كنزلغو جينتا جيندير وچي تلسكابونين شوبا بيتشموك أراني هاني بيتشيلانين هاني بشالانين هاني بشان بيتشموك أراني هوني بيتشولانين نابون هبكي كوچزر قولارو وفعلها جنسب عبادتها بقيلة تنجي كأن الله ناظر إليه الله جندق بالله نوجب كنيجي وهو معكم أينما كنتم أبرب آية بيان هبوك الله استنوش حليلة الله استنوش ريخوليلة كير نجرقو نيجين أبرب هنب جنكي الله وك الله نجدت صدق أبرب معناها بو نتلت الله سباك معناها بيزي بيولا رشين أبناني ليس كمثله شيء أبربوك إناس قرآن الدجانيب وهو معكم أينما كنتم أبرب كينيجي الله استخون سنتساقو رسلين سيابولارين أبون الله سي ريخي ضرورت أدل قوقو صفات أسان صفات بوك إيجي مخالفة الحوادث جنسا مخلوقة تلتخون رسلين سيابون قوت إيه هبجي بوك إيه خلابون هل نتلتاش هذه كلها إنسان سابولة عبادة تجين سابي الله تأتبع الله نوغيو كينيجي هب كل شيء فعلها حقيقة حقيقة شبجو حقيقة هذا قرآن نتشياسي شريعة شبجو نتلت سبيت سنة فإن العلم والعمل عبادة وقيلة وهي الشريعة والحضور طريقة وقيلة وفعلها جنسيب هبي الله بالله نوغيو كينيجي الله استا جوي خلو كينيجي حقيقة حقيقة بوغو وشهود أن لا فاعل إلا الله الله قروني تسوغي چيا سيب هاولارو هني كولا تينجي من أسباب دستان واقعي أسباب سن واقعي أسباب سن واقعي شبوغ دودا أسباب ريخون قد إربوغو نيتل كولا جاقا أسباب زولغزال تينجي نقل جراج انتصاد بنا وحكونا رمخا عرصارا وقنوك أنا چاي قرمخا قيچخوانا هيتسي تسوغي دو عماري سنيل غفلقو غارغا دولال أما نتلر حقيقي بشهود بوك أراني كنا بقو نتلر دا الله استسان بيخيزي بوك أنا أسباب نتلر دستان مسبب الأسباب سبب ثن حرورو الله نتلر دويخون وشهود أن لا فاعل إلا الله جند بيخيلة
ქაუნიო და ცუნიგი ჟუ ჰეჭევლი ბაღარულებ ვედინან გუ ჰალტულებ ცინგი ჰაბულებ ცინგი ალლაჰას საბუნ გურუგუ ალლაჰას დასუნ ჰებიხი ჰებუგილე მარიფათ ინთა ცინგი მონალჩურე მუჰამმადიცა tlوانين أبولو حسن استرستسن قدس سيرستسن بسرم نقلو هم كتاكل دسن قربو جوو شبجو كل شريعة شبجو كل حضور شبجو كل طريقات شبجو كل حقيقات شبجو كل معرفة كتاكل دسن يتلات هذه كل هذا ما عندي هبوكي لجين دا أسكو بجو والعلم عند الله الله استأسكو وكلا علم الله وكلا حلو حقيقي وكامل علم وكتبه ابن البدوي القرتي خوني حقاني لأحمد حجي سواس محمد إتسا حقيقة الدال طريقة الأخت مناطر ومحمد دا أبي زبيه حسن استرى سيف الله قاضي الإمام الشعراني الإمام غزالي هدينگو بحجة سنية همشيوغو كليشكينيگي تاليروك اوناتيني نامون هدانگي سوالت اخدال جنسا راهوند اخي بيخي زبولان هسولت اختوز جيو خون خدوب هبيخي زبولر كينيگي كين هس هلت سالارال وكين قاچ ارال ابون نتلر عدينگو توكادست اخبوسولا دوبوك اولا چينگي شبگوت اد قاي قايگي حبيج اوگو ادينان ساكنشون كي بگو توكاده قيچ عبارت سادينان ميگج قوازه بهولب هدينان علم چيا سوت اخبوك اینه بهولارو هميشال دا قوازه كولت اخورال دا قاربوگه چوگيت اخودا باترابت اخودا هورکلول هزه كولا قوان كاغات هدينان شولان محمد قراقياس هدينان شولان محمد علي تشوقياس نجب الله غزوت اختو زخي نجب الله جاقا نتلرت اختو زخي توتسياز ابولت اك خوزاون بوگينابون نويت سدي داوي خيزاوت سونيگي چي زاوتل دا سبو سوقه غوس ماشينة تولارو جيب بوك مرسيدس بوك ابيشونگو چوزاب اكا ماشينة بوگونيگي تولارو چخلا بيخي سولا سردو الحمل چالا چنگي انتيرادارال ابونجال سولا چنگي تصردول چنگي بيتس هارولا جانب چنگي بيتسينا محبول بجول سولا اتسي چوگي دا امير جال روك اولا شه نيتل روكو ماتريال سولاغزال ماتريال دات اد مكياج هبي گوروگو هب اوبا كوتسي قاچ اي گوروگو جاقس قويت روجل ثمالازدات اوك اشوغول حالا دايلان خراب اب كولا اونتي نتلر هاب عم باج ولب علا سوتلت شوهراب نتلر مسحالا سعمير بجوبوغو قرار وچيسي حقيقة تلتا وعزا اورقس او مصلى الله عليه وسلم خل علاريشي لوعزالشون چنگی کنم نیکی وعزک از حال بوک از کولارو بوک کرب جو بیولا وعزای سبوس هزک از حال بوگونیگی هم مخلوقات تريد الهبولب كينيجي خالق بيت إرهانوك ياسه دوني تلتسا قاچال الماشينة بس جيت أريد الهبولا عيد سبتساك هربت إخني تلتة سببو كما خاص نتلي دو ماتيريا تسيك خنبوك خلبوكي الله سو كلام الدسجي أورق صلى الله عليه وسلم سول حديث هالدسجي إمام زبازول كلام الدسجي بوك إجاب أنا نتلتسا دو حديث سول بيت شولر معنى هميشة دا قوازي بوك أنا إمام زباز كينيجي قرآن سول آيات سول تفسير هميشة دا قوازي روك أنا نتل مفسرون الهج الهدال وهدي نانجو إمام زبازو كلام سيجي بيان كذبوك أنا قال رمل قال ابن حجر في تحفابون تيجي خدوب درس سالو لما خنيت هج أقولك إنه متعلم سنيتلت درس شو ما خريت ساعدين شلون بتشولشون خدوب بيتشولينامون هبون نيتلت درس هذا كله جو خدوب شولا بون شامينا سول فوندامنتال نيتلت سا أرماتورا بتش أقولش تولارب خدوب شولا باتناني ماتيريا شولا بولا دين بوك ولا تيجي كبيت العنكبوت قرآن الدا قوق عنكبوت تسلول روق عدنان تلتسا هور يلدا جيب عودسون
ფუნანი ბიხუნ ულებ ქუცალ ვანიტლერ აყიდაგი ჭაჭადულებ ქუცალ ჰებ აყლუ ქულარო ხადუბე ხუმუნალ ჩურო მუჰამმადი წაყალე დასან ქულა من كتب الفقير طالب العلم الشريف له محمد ولد العالم المرحوم الحاج أحمد البدوي القارتي خنيصوت أختوز دسموغي لهاب من باب حسنات الأبرار سيئات المقربين أبو لثو تنجي معنا خلبون فالمراد مراد له بسيئات هزدلشون تنجي الأمور التي لا تليق بمرتبتهم هزو درجة درقولارن وإن كانت غلروغونيجي تنجي حسنات لك تلبيشون حسنات الأبرار لك العدم هرور لك البيشابي الله استعجر العدم دا أسكر هل جال روك أوليلا كوش تلبيشون هل دا سمورات شبيلوغي هل دست مراد بگیله فال مراد و بی سیئات دستون مراد کشتالا بازشون سیک العدم از دا اسکوجا سیک تالا بیشون جا روگونیگی امر بی روگیله لا تلیق بی مرتبتهم هزو درجه در قولرب و این کانت حسناتین ای هبجی بگونیگی حقیقت دست سیکلیشون لكون غيرها أعلى منها أي تسوغي غولداسة تسيك خرابوك إن السعلو فتعد جبريك بنسبة لمقامهم هزو درجة دعونت إذا بون سراوني تابون تنجي سيئات جبريك هبخا كشلي جبريك باجوري اسقالبوك عبارته من الجنائز از دستنبو سرابوك من نسخة ابن حجر الهنوضي استسانيلا عن هنوقي أبو بك إزبيولا من خط العالم السيد أبو عبيدة القارتي خنيسول خط الدسان بوسون قالبو جب منال شورو محمد إتسا أبو عبيدة القارتي خني رحمه الله يوكولا منال شورو محمد الوكاد الله سكينا زوجو منال شورجي هزو الشفاعت نتلاقي شواكي هيو سيزا باسان چيكي كولا أورغا سو ناسلو دسان مثال باتشولي بو مثال أتلبو سانيك إيقو چيوغو ناني تسو مسكيناو تسو بيچيداو مسكين چياس كلوراب نسكو غروش غبوك أولا غصو دراجة دا ليك أبشون أما ملي أردرس كلورابو غنيجي تنجي چونگی چانگو نوس ازر چیاس کورا دو نوسکو غروش بوک اولا حقیقت دا جیب کشلی شون جیبو گونی که بیخیزه دو بوک اولا دوسو درجه داره قچ ابشون دوسی الله از کورا داره قچ ابشون وهدينانغو الله استعجروا تشيسول عمل بوك إنكولا الله استداهو عجر استسات سيكون جبات سدبشونجي سيك أبشونجي هل دوستاسكو غداهو عجر السول عمل كولا حقيقة دا أصلو دا سيك أبشون بوكو نيجين دير عمل دا داندي كون أيرقيتش أبشون دا أبشون هيتين أبشون هي مراد بوكو هانيسان نتلي بيان هبولي بوكيبكي حسنات الأبرار سيك الشعاز هرول سيك شلبي الله استعجر العدم از دا أسكر هل كوش شلبي شروك أولي لشه شكور الهدال دوز هرول العمل الله استعجر العدم از جالروك إخلبون زهير الدقي باتين الدقي كنا نيجيران قلت أرارلشون شريعتك طريقتك حقيقتك معرفتك كنا بقو جندت كامل بشون اسنتلت الحاجة كلها شريعتك طريقتك حقيقتك معرفتك جندت بوجب عمل تسيب كامورال داندي كون هابسيك أبوك أولفسي حقيقة دا هابت أدي أنا كولفسي جسرونين يعونت يابون هبوكو نتلت الحاجة كولفجو ونتلت بيتشيزكي كولفجو أما نتلت الحاجة كولا شريعة تسوت نتلت سرسان دي هبيزة بيهولارفسي
كعن حضور جسيك أبو جنيجي كعن حقيقة جسيك أبو جنيجي كعن معرفة جسيك أبو جنيجي طريقة جسيك أبو جنيجي نتلتاس هذه كله هب كنا قد أد بازي كله في سندت أد شريعة تلدت أد شريعة فوق الدنيا الله سرو قرنيك سرو زمان يسلو وحيو كي نتلتاس قوت أرمخص نتلي الله اسكي أورغسكي كنا قجو بود سيزة تارا مترسون نتلي تون هجو تسوغيجو بود سيزة شه زهيري الأحكامل هلتا بود سولبوك أراو أناني أميرا والله رخص دعباك خولبوك إنا شين أبوناني بات إنال دراك خيزة الله اسكينو نيكي چياسة اختيار قون هج ابسي ويدينگو فراسة بي الله اسكينو نيكي چياسة قون هج ابسي هيس أبونا عمر أصحاب رضي الله عنه يسواحي قد أرب قيل دا سنق نتلتسا زهير دا حكمة بلا بات إن نتلتسا الله استت أمون تلابون هيس شريعة كل مه لا إله إلا الله أبو لب تنجي علم ودرسون عمل ودرسون مجب ذكر استرس مريد استمثلا مريدوك إن كل استرس جندي هبول عمل ودرسون جند سيسوت حضور جباج إذا بولوسون جند سيسوت حقيقة جباج إذا بولوسون جند سيسوت معرفة جباج إذا بولوسون يبوني ثلاثة بيتش إذا الحازي كل جوشة تدسو طريقة إذا انتصاب العند بهارول العدم روك إن جاق السبقية دعالج العمي روغل تنجي بات إن جابون شريعة جودوت سلالت أمو مرخون بات شولل روغل هب شريعة تسهل جال هاروناني نيت دينگو هج السون تلوهلا جيگي جوگي زنادي قزي قوس هرال چازده دينو ده سرا قرازده گيتسين إنجي أولا هتلوت شوت كابولا شوت كبيهولارو يبكولا كينا سيقوبوغي مترا صوفيا وك صوفيا وغوري وك شافعيا وك مالكيا وك بوك كاروك إذا تغو صلافيا وك إذا تغو بوك كاروك إذا تشريعة تسلو رامكاتس أونيزي كولا خدو بخون منال چوري محمد يتساقادو لكولا ومن خط العالم السيد أبو عبيدة القرطي خوني أورد خدوب حق اليقين هو المستفاد من المعاينة والمباشرة معا حق اليقين كده بقول تشيسه بقول لا تنجيها جنس فايدة بو سرماخ بيخيال دسان تسوجو دودا بيخرماخ دوي حق شولا دود سابولا تسوجو بيخيدال هنجي دي حق لنيناون والمباشرة دوتسا دوسيه خون خورخك وچل هابورا مخاس مثال لسبوساني تادوتسا بوحانا توكيتسا توك كابونا تنجي بيخيزي بيخانا دوتاغو حالجي بيخانا هما خبوك ولا حق اليقين يبو هداية المريد الدبوغيب عين اليقين شبكوله هو المستفاد من المشاهدة هبوغي لمشاهدة بيخيال دستان شولب إنسان عين اليقين أما حالت إذا بيش أقوها تنجي علم اليقين شبجو الأمن هو المستفاد من الأخبار خبر از دستان فايدة بو سولب خبر از فايدة بو سيشي بوغيب قرآن التجاني قادلو بو الجان بوغيلا الجان شو فلان بوغين أبون نتلاب علم اليقين شو نتلاب شولا علم اليقين هسوغي درجة بروك ولا چي الله استخون اعتقاد سراقات سيك إيجي تسيك خنقوت إيجي خالهبون هبگي نتلدك وچزري قولارو هدين قطب عين اليقين سبوك ولب كينيجي شبجو درجة بي هبگي نتلدك وچزري قولارو زهير خالهبون نتلدك هذه كل حقيقة عين اليقين حق اليقين الهلجل أخيرة السروق الدقورنا نيروك أولارلسي زهير يبكوز خلابون بيخي الجنة لويكي شون كينا وكي بيخون هما خاتشيس حصول ثلا عين اليقين حق اليقين أبساط غسيبوك ولا علم اليقين أما
چینگی معنوی بزوقی بکوت خالهبونین آبونانی Allah's insana seklule rekel basira taslu bihi khalabun tariqa taslu uhtuz da qawqe henim insana sebuk ine behula hep kaşfiye kutsalki hep qadulu bu tuhfatul ahbabalda Mahmud Afandi Kuddise siru vetsun çünkü qaral beytazdat at qarab şarhalda Osman Atsahuriyes Kuddise siruyes ويسقل العبارة توكولا كتاكلا سنجاق قوية قربوغل فعلى السالك استد أدبو الصادق يريد أقو أن يجتهد جنسة أقباقزة في إزالة الغفلة غفلة أسي نبي الثلث عن المولى الله استيخون جندير بوغا بذكر الكثير أمر الله رخسيل دسون أمر الله رخسيل دسون توك إيقو نخص الله رخسون قروخا Çünkü azar günü khas Allah rexsana maşallah tutsu müteşeyyihunuz abullah hebile emir ju hisabala. Nitledat haze kula azar gu zikru hebuk i haqiqiyal turuqazut da haldasagi da habju. Çangoz rexsular eb zikri, çangoz rexsular eb salat suqol janish hazilya zuvir tabulagu. Naqshubandiyuna zuvir tabulagu naqshubandiyuna zuge istighfar salawat shunus nus nukhal khadube khun cingi rabit amaslich ugu jibjivlat aifaze khadube khun emerju kha hel khob emerju asli quwwa chias shularu janisan ma'nawiya bnitletsa darsil awal dabit sarab Matora su svecha bigirat salungurugu manaviya rekel matora su quwwat gitsik ungurugu hemakhas matora su quwwat tsikia su qadarat zahiriya mashinet emerju banchulevkinigi manaviya raqas go insana su cherkh gibuk ulajinsa emerju barchulevsun يسأمنا بالذكر الكثير كما أزالها هذا الممدوح حوجي ويتسولس هبت أسينا براب كينيجي غفلات أي محمود أفاندياس بذلك هب عمر الله رخسيل دسون إلى أن يصل جوجي شوزة إلى مقام يكون حاله آمرا له في فعل الخيرات وصوت تنجي حوت لهلب تنجي جند أمر هبولب سنسيك هلا بهاري أسود وناهيا به غوغي نقش عن فعل المنهيات كشلا بهاري الدسان فحينئذ يتميز الخير عن الشر بحاله تنجي سكي كشيل دسا باتأشولي لغسول أي من غير تعلم جنس تعلم سحيت الله بهبيج وغودين حلال دشاناني ويسعى لما فيه جوجي خوادولا لما فيه مرضات الرب جل وعلا الله رزيلي بوغي شينب جوالسو تلغو خوادولا اي غستا جانب معنوية برنامج بوك ولا قوة تب انتي فيروس كون صدق كمبيوتر اسلو مثال باتشون جاقا سقويا الهمالاز دا بيتشولب جاقا سقويا الهمالاز دا بيتشولب جيوك ولا سيك الدجو حالت اولوشون تو كمبيوتر ده برنامج بيروك ولكنيجي قرالج اشينا صورة بلاكيرو تارول قرالج اشينا رعبي بلاكيرو تارول كنا بقو بلاكيرو تكهون جويت انواتشولو ودينان غوغي وكولي لا نفس جنده باج ويزا رسبه ولشينا بانك الجي بلاكيرو تارون كنا منيجي سيك ابراق قلده جو اولوشون نفسول مطمئنت تينجي ويدين تسوغي كامي لب دراجة جندير نفسها سيشون ويفر عما في سخطه الله سوتسين باقول الشنب جودة سغوت تلوتيزيجي تلوتولا إذ دليل أهل الحقيقة حقيقة الثل أهل يسل دليل على معرفته تعالى الله سيال ده تينجي جيبو جيبخا الله سيالده جيبو جيب أعلى تسيقربوكو من دليل أهل الظاهر ظاهر يب أهل يسل دليل الدساقي أي ظاهر العلم زبازو دليل الدساقي عليها هلدت أدبو جيب هيس أبونا فخر الدين رازيس بيرهرو علم چي
خویز عن سویجو اونتونو گه زمانیه چو خیر عدنو ده خونجین سه اشاره گابون بیت ارهن الله دود سه جندیه حقی عدن سول ایمان خیله جو منطقه سول عقیده سول تفسیر سول اختو قراوک ایگون صدق إذ يقال المقصود من الطريقة أبو لبقو طريقة تلتسان مراد ازدياد علوم الشريعة شريعة العلم بي سيكي بقيلة حتى يتخلص من البرهان حجة براد شيزجو حاجة ليج أقوك إنا هل تسجو عطل إلى الكشف معنوية الله إنسان سيكلول بخيالده معنوية بخيالده وهانب نيلتس أدرغروك إسكولا طريقة تلتت شوهراو جيبوك خبوك لربكي كونان كيبوسوليستا كيزي بيهولارو جو هانجيهاب طريقة تلسل حبيت سوليب درجة دا جو جوين أبون جاق عمري سزده كراب أنتي ظاهيري الأبو رو زمان يسكي ظاهيري العليم زبازدگي كيزي بيهولارو جال تاريخ سروك أرال إسلام مسلو خليفة بوغي مخروك أرال ظاهيري العليم زبين جالين أبون حقيقة تلدنيت كيب قد أرفل دسان تضاهل قول العميرس ريك قدروغين أبي زبهلا قرآن دقوق مذبذبين منافق زبازو حق سوت هلو جيلا مذبذبين خبين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء هلو جيلا يا حزده هرقر قرل يا دوزده هرقر قرل هرقر خود أرم هب كل سورة النساء نسيادك إقوال دا شوابل آيات الله قر حرال چيني خود إزان هش جاقل سقوية روغزول أنتي كولا تنجي أحمد ضياء الدين الكماش خناوية سرخ سوق جامع الأصول الأولياء دا هستا سجد سبه چانگو نسكو سنت سبه أحمد زروقيت أصول الطريق دا رخ سوق جندي زمان يتروج المريد زبازو بالله از دستان كلي لشيك العدم زو قصة بيجي تصالون جالين دول أبون جودو دكه هش نتلت از هذه كولا نتلر أحوال حال نتلت نتلكو دولين كيج أجوبوكين طريقتك هب كولا هشل حقيقة نتلت سبيت سرب شريعتك هب كولا شريعة تلتات ورا تقوال دچه وهمجي كولا نتلت از هذه كولا أما طريقة شريعة أبسي شريعة تلسي تينجي شريعة طريقة تلسي شريعة أبسي روح أجوكو چرخ بوك أولار أبسي چرخ أجوكو روح بوك أولار أبسي أما تينجي روح بوك چرخ بوك أبسي كتاكل دسان قوة تبجي كتاكل دسان سيك أبجي ويقال أبولا أيضا هدينكو علم اليقين شيرو كل شهود الدلائل جند دليل ريخيبوكو وعين اليقين شيرو كل عين اليقين كل عبارة عن شهود الحق بعد كوني معلوما بالدليل جند معنوي بكوتساس الله ويخيوغي لرك البصيرة تلدا وهو يستلزم الفناء الفناء أدهبولا الإمام غزالي سباج عرب كينيجي تسوغي دازباج عرب كينيجي نجي درس خلق محمد سعيد رمضان بوت اتسونو خد درسي دعودنا الإمام غزالي سو قصاقي جين سبيت سلقو ظاهيري العلم بازو جبور خلو دشون خدو كنبقوكي تنجو اندل بات انقاج ازي هما خل قرب كولب جين سيحيا علوم الدينجي دمسكال دا جوغ زمانيت غوي خليل علاق قلدا تينجي قميش البخكي قطقطون أبو بكر العربي استا مالك يزو العليم چي استا غوي خل على خلدا غس تخون أبو لبو يا إمامي لا دو يهدينوك إلدا ساقي دوا تينجي بغداد دا مدرسة دا درس قلوك إليك إج إشينابون حسن استرس قدس سيريس بروج دا جريخ سويلوغو هل بيتال تينجي الإمام غزالي هستخون أبورال أيروك البيت الأما هبروك إجندير بوك أراب الله هستخون وصنجين سأبو لاب ويبو نتلتاش هذا كله هس أبونا تينجي عين اليقين عبارة عن شهود الحق بعد كونه معلوما بالدليل دليل أو دلسنجين دغو سالوك أنخدو إلى أيدو عراق قدو جما الإمام غزالي استغو دليل أو دلسن سالوك أراو جنس منطقة ثوت أختو قرى زمان يسحنجي جن دغو ساروكين تنجي عين اليقين معنوية بكتسس
وحق اليقين شبر كله عبارة هب كلبو عن شهود الحق أي الله جند ويخبو بعد كون معلوما بالدليل وهو يستلزم الفناء هل فناء أذهب الله وحق اليقين شب أبنا عبارة هب عبارة كل عن شهود الحق الله ويخيال دسان بعد ارتفاع اليقين برخون خدوب وإذ محلال المتيقن أي يقين سيسروك أرالجال جيت أسا خدوب وهذا هبل البقاء بالله هب كل الله استسنشي تنجي بقاء جندية نقي خود أرالسنوكي أي فنا ألدا خدوب جندية صحو باجي أي جندية ويه باجي أصحاب زبازو بقاء بوك أنا فنا جيباچون أصحاب زبيج أدل روك إيجو كنولغو تسوك إيك ياسيب حصول ساني جداهزة أمير استرجالوك أنا جدوية بقاء بوكسون معنى كلارو تنجي دول أصحاب زبي فنا باج أرستساقي درجة سورة قلداها وجين أبونشه دوزول بوك أنا فنا ألدساقي أسيب درجة هب كلا البقاء بقاء هبو نتلدت هذه كل جو بالله الله استثمك في مقام سوت بي يسمعوا جندلتون راعوا لله وبي يبصروا جندلتون بيخولا وبي يبتشوا جندلتون جنسا أي تنجي جندل كرل حالت إزارولا قوة حالت إزارولا فالفرق بينهم وبين علماء الظاهر هزدك ظاهري العليم زبازدك ورطلبات أثيشي من أبناني أي على ما قالوا جدود صابر جلدة على ما قالوا إن المعرفة الله بالنسبة إلى علماء ظاهري العليم زبازدك خنعونت إهابوني لا معرفة نظرية بوغو واستدلالية بوغو استدلالية بوغو أي عقيدة التجانر هل دليل راتشول الكينيجي أي عقلية الدليل وبالنسبة إليهم أي دو طريقة الآليل دخون بالنسبة إليهم دو معرفة كشفية بوغو وضرورية بوغو مثال لبوساني تسوغي باك ألدا قدولو بوحابغوت إخلدا قدولو أسان كولا علمك إيغو كوتسات بوك أوليلا حصولي أبغي حضوري أبغي دو طريقة دسان چي واج أولوي خدال ظاهري وعلم چي أس أبولا دولة فلانا وچي وغيلا دوسو پاخوتك فلانا بوغيلا دوسو روست هادينا بوغيلا دوسو خوادي غالي سياسو قاعد هادينا بوغين أبون دوتلو لجين تساغل نظري الجالز دسون تنجي بلاغ الله للإيش هزدسون جنسا دو فلانا وابون تشيزاويزي حقيقة الدهيو دو فلانا وك إذا بيهانيكي تنسين وك إيش أغو وك إذا بيولا هسوس توش نست حقيقة الدا بوك أولارو زنو عميري سب جنديت بوغو نيجي أما چي جو بلاهاني بينوكلا باز ياكي جو غو تشيستا أسكو وغناني هما خانيتلا دالسالا غوبس هاي قوة تبوك ولبسي حبسو يفشايل داساقي هم مثال الدا حبسي كون بيتشيزي بيولا وبالنسبة إليهم دوب تنكي خبات إنيب راق جدور قوة العدم ازدي عند إزابون هم معرفة حيبوكي لكشفية ضرورية بچارهج فأقوى الإيمان بعد إيمان الأنبياء أزو إيمان الدخدو قوة بإيمان إيمان أهل الله تعالى الله تعالى العدم أزو إيمان بوكو ومع هذا هادين بوك إنكون صدق أنهم ليسوا بمعصومين هل معصومي الهج إلى أهل الله تطسي يطلولا ولذا بالشيخ سبجو معصومي الثناريز يبكو خطأ نتلتا تاريخ عمير جو بيخولا طريقة تلوت أختوز دا قرب عمير بيخولا هس نتلوك إن بيولار ونتلتا أبو ليب تنجي دوز قرال دا تنجي تنكيز أبو ليب سنياكي خويز أبو ليسون والمعصومي الهج إلى عن الحوايا الدسان والعسيان عسيت لكي الدسان غير أنهم كينيجي غول كلما غفلوا عن الله تعالى الله استسانجل غفون تنشنك ذكروا الله رسوله واستغفروه الله استسانجل دوتسا منال شوريت الله هبولا ورجعوا إلى مولاهم الله استرسوله مع غاية الندم رعارك أنا للشوارع باشمان ليقون صدق
على ما تقدمت به أيديه من الذنوب جدو قد سرخون كرل منهزدا إذ العصمة عن ذلك خصت للأنبياء هل منهزدا سن عتليبو جيلا أنبياء رسول ازدا خاصة بجو أي منهزدا سن عتليب كل أنبياء ازدا خاصة بجو شه أنبياء لروك إنا شار كزراك أده ريت أرالچي هبو تحفة الأحباب الدا قالبجي سرع عن درس ازدا نتلت أنا بيتسون الإمام الشعراني السورايجي حال دا خور خراب قرع رو چی سره خون ارل درس هزو قبالا هیزه بهولا هلبوک خراب جو هلوت افراد کی بهولا رو تفرید کی بهولا رو هب هبونانی نتلت دا نتل گورا تولا تینگی شرعال طریقه تال که خراب باک الدا هبو نتلت دا تازه کولب جو الله است نتلت توفیق اگی جندیر باک الدا چیزه تازه هل مريدس أسترس الدعاء بزكولا أسترس الدعاء بزكولا بيت أن لا دوت سهل أسترز بأخي زمان يسل فتنة بسنسوني بالله هذا سنسوني بيت أهن الله دوت سيزي دورا قلدس معنوية قوة خبت إرهن الله وين تسوقي دوغي دعاء بلا مريدس أسترس الدعاء بز بهون قد إهجو بهون قد إهجو نتلتا بيخولا جحيج احيا الشيخ سبازو الحق الثلث جحيج احيا العليم زباز هدينان دعاها بونت اختوز دا نتلر زمان يلتشنجي غوب قانون زاكون خيسو لعادت بوك اولارو هث نجد سابولا تاريخ چياس تحزابي زيكولا تاريخ چياس عمير بعلمك كولا سيرة چياس تحزابي زيكولا اورقصو عمرو صلى الله عليه وسلم مسو نجد سون سرق قصوم تعالوي خنا قاتيني كنتو يتين بجا قوقس قرب ثم لدنيا كس قرب سيارة ثلث احكي بوسون نجد دغوت اتسبشي امون سالارا نتسا بالله هنا دو بوس هنا خدو غوس نجد دابون هاغت اح حمقو سونت سالولين ابون نتسا خلبي حتى عدين سيج احج احيا توما نحويا ثلث سالولوغو منطق فقهيا ثلث سالولوغو أورق صلى الله عليه وسلم سيارات لهيتينت اختصالو لبوغو هنجي كي قوي تلواخي جو هنجي تسو عرب وكالدات تسالون تسو عرب تسو مالادنيان كنسول ارگيش هاوغو سونا تسالو لبوغو تينكي نتلر ميسال كولا ناخ هج هان هج چورپا الهدي نو چورپا بيگي هاروگه دير هاريبو نوجه دخون نتلر پروگرام بيخرابگو تسودورو چياسلولا نتلر دياغنوز شيبوغم نتلر مزغوايا سيستما يسول تينجيت وبايجيت وبانغوت إيجي شا تو علم تشوت سنشانيجي تو جين ساكو جين دخونغوسون أبولا إنا لله وإنا إليه راجعون أبون الله نتلر توفيق يجي نتلر علموكي دينجي بيتشون بوسيزة هي بيتش إيش أناني نتلر فايدة بوك أولارو نيلتوجو هابول تول الأبون روك أنغوروغو عربز أبوكي حبيل هراك قراعو لبوكي لخينارا وخانجو بيخوليو هيج إن أبون نتلات ساني تولو زمان تلو لبوك انت أسيب درسيدا نتلات سانوجي تساليزي ناقخيجي محمد خليل يتسات إخولو بوكي بسؤال سي تينجي خا جواب ناقخيجي هيت إخولو بوكي سؤال سي جواب الله سنتلات كين نزيكو توفيق والحمد لله رب العالمين.